والآن في الصحف الحكومية والخاصة اللي كلهم بقى طبعا نظام بقى بيقولوا تلك الكلمات عن الشيخ الحويني: توبة الشيطان غير المقبولة، شيوخ الندم يعترفون بأخطائهم في الوقت الضايع، أبو إسحاق الحويني: جنينا على الناس وأفسدنا كثير. شوف حضرتك، شوف كل الكلام ده اليومين دول، ومفيش أي حاجة حصلت من دي عشان تعرف إن هو كل دي شغل مخابرات. ومحمد حسان: وقعت منا أخطاء لا يليق أن تنتسب إلى منهج النبي سيد الدعاة. أفسدنا الشباب حبا في الشهرة، اعتراف الحويني يثير الجدل والجندي والديهي يعلقان. بمناسبة الشيخ الحويني، الشيخ حسان كنا تحدثنا عن رأيه في بسقة القرن، وتحدثنا عن المواقف المنسوبة ليه واللي ضايقت بعض متابعيه، خصوصا المواقف على الوضع في مصر. والحقيقة نؤكد المؤكد، لكن ليتذكر الجميع ان بابنا مفتوح للجميع انهم يطلعوا يردوا او يوضحوا الحقيقة كما يروها. فقد نكون قد نسينا شيئا او دلسنا في شيء مثلا، لا سمح الله. بابنا مفتوح لأي شخص نتحدث عنه، الشيخ حسان وغيره، بل نشدد على هذا، نشدد على هذا، دعوة للمرة الألف، ودعوة للشيخ حسان خصوصا. مهم جدا الناس توضح موقفها من أمور مهمة، وهذا لا يأتي إلا بالحوار. مهم جدا الناس تطلع تقول كل ما جرى في تلك اللقاءات مع الجنرالات ومع السيسي، لازم يقولوا الحقيقة كاملة. وبابنا مفتوح للجميع، وبدعو الشيخ حسان ليأخذ من الوقت ما يريد لتوضيح الحقيقة، هو أو غيره.